Connexion يمكن. سيدي حسن، مرحبا. الله يكبر بك سيدي سعيد وتحياتي ليك. بلا ما غادي نخرج، باش ما نخرجكش على الموضوع وباش تواصل ال live ديالك، للامانة لاني طلعت في الطرف الاخر، غادي نسمي الطرف الثاني، وجيت باش نطلع عندك لان كاين اتهامات على انه هذيك المناظرة وهذاك ال live كان تنسيق بيني معايا. لان اتهامات بلي انا يعني تواصلت معكم وكان داك الشيء محضرين له وكنتم موجدين، وانا شهادة عطيتها عندهم في ال live وغادي نعطيها قدام 1200 عندك هنا في ال live. والله ثم والله، وهذا رمضان وكان يعني التزم امام الله ماشي عاد امام العبد، ان لم يكن اي اتصال مع الدكتور ابرنوس ولم يكن بعلم عن المناظرة حتى الاخر لحظة فاش جا عندي ال live. ما عرفتش شكون هو قال لك علاش نزلتي، حتى طلع هو قال لك علاش نزلتي. Voilà، وطلع دكتور ابرنوس، ماشي راني في ال live ديالو، انا قلتها حتى في ال live عندهم، طلع وعطى الراي ديالو فيما يعني اللي راه واقع في منصات المغاربه، ونزل بكل احترام ونزل بوحديته احتراما لل live ديالي. من بعد ملي طلبوا يطلع طلع. يعني ما كان لا تنسيق ولا مؤامرة ولا دوك التحليلات الابتدائية اللي كيديروها راه ما كايناش. وهذه للامانه. علاش طلعت عندك سيدي سعيد؟ كان واحد الموضوع ثاني، ولكن واه هادشي اللي بغيت نقولها قدام الناس، يعني باش تكون الوضوح وتكون الشفافية وما نظلموا حتى شي حد. راني قلتها عندهم في ال live وراه سجلوها، وراني جيت نقولها عندك اخويا سعيد باش ما نظلموا حتى شي حد. وهذوك المحللين السياسيين ما عرفتش منين كيجيبوا دوك التحليلات، جايبين واحد التحليلات انا ما عرفتش والله العظيم. واحد طلع قلت له انا ما بغيت نعرف، لا درت مع بوشتا وبوشتا كان عنده الخور ودرت، وفهموا غير التناقض غير في الكلام تاعكم. صعيب سيدي حسن، تيك توك صعيب، فيه المحللين اكثر من، شوف، فيه ما عرفت، المهم. شحال 10000 ديال الناس في هاد ال niche نتاعنا، 10000 قاضي، 10000 محامي، 10000 طبيب، 10000 صحفي، 10000 مهندس، 10000 استاذ. حنا كلشي دابا انا تلقى فيا الدكتور والقاضي والمحامي والاستاذ في هكا، زعما كنعترف لك حنا التيك توك ولد الحرام هكا داير دابا انا. الله يحفظك. دابا انا فيا الصحفي والمعلم والدكتور وفيا الشاوش، فيا الشيفور ديال الكاميو، فيا كلشي. تيك توك هكا داير. اصبر ابا حسن، والله العظيم. لا لا، عادي عادي. شوف، انا اتقن فن التجاهل، واخا علقوني واخا هضروا عليا، ما رديت حتى على شي واحد، ما رد على حتى شي واحد. انا بغيتك تفهم واحد الرسالة وراك فهمتني البارح علاش فتحت ال live. فتحت ال live باش نعرفوا هذه الاسباب، كيف يعقل واحد فتح عليا live يومين ولا يومين، هو فاتح عليا live ومعلقني، ويطلع عندي في ال live ويشيت لي live ممتاز ومناظره ممتازه، وهو يومين وهو يسب فيا. قال لهم ما عندوش الاناره في ال live ديالو، قال لهم ما لابسش مزيان، قال لهم انا ما عرفتش واش كانوا يناقشوا المناظرة كانوا يشوفوا الاناره، واش رانا في المسرح والمحافظة والاناره ما عندوش، وكان خاصو يشعل الضوء وكان خاصو. واش هذا نقاش سياسي؟ الناس راه حرب نايضه وانت تشوف لي على الاناره، ولا نشوف درك الدكتور واش راه لابس هذاك التريكو عندك شوية وكان حددتو. واش هذا عندكم العقل؟ هذا واحد العقل، الله يرضي عليكم. المهم تحياتي سيدي سعيد. كان واحد الاقتراح باش ننزل، ولكن ما غاديش تجاوبني درك وما مفروضش عليك تجاوبني، انه طلب باش تكون مناظرة يعني face à face انت وياسر، ولك واسع النظر وما تجاوبش دابا. نجاوبك دروك حسن، نجاوبك دروك، لا نجاوبك دروك اخويا حسن. والله العظيم مشكور بعد اولا على المجهود اللي درتيه، لا ال live نتاع اول البارح ولا ال live نتاع البارح. والله العظيم انا اهنئك على الهدوء ديالك، لان هدوء غير يعني exceptionnel، استثنائي، فهمت؟ ولو كان ما كنتيش هادئ كنتي غادي تصادم مع جميع الجهات. Donc هذه شهادة كنقولها لك هكا وما تحتاجهاش مني، ما je jette pas des fleurs، ما تحتاجهاش مني. شكرا بزاف على المبادرة الاولى والثانيه، ولكن انا بالنسبة لي راه اتخذت القرار ذاك النهار. انا كنت في الاول بعدا ما كنتش باغي نتلاقى مع دوك الناس définitivement، ولكن القضية فيها تحدي، لا هرب ما هرب، وريت له هذاك اللي كيقول عليه هرب شنو قاد يدير. Donc انت هذا غير معني يعني شكون ربح شكون خسر، لان ماشي انت اللي غادي تجاوب، وانت حتى الا كان عندك الجواب خليه عندك، ما بغيناش نسمعوه. Donc انا ساليت هذه العملية مع السيد، صافي، فهمت؟ ما غاديش نتلاقى مازال في شي مناظرة عند اي مكان. Donc اعتذر بزاف سيدي حسن، والله العظيم. لا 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 لا، ما تعتذرش سيدي سعيد. شوف مع الروكان، انا نقترح لك، شوف مع الروكان. شوف مع البابا، شوف شي واحد اخر من شي طائفة واحدة اخرى. لا لا، انا ما غادي نشوف حتى شي واحد. وانا البارح اتخذت واحد القرار، ما غاديش نفتح live. انا فتحت live البارح غير باش نشوف المستويات. الناس كيحسبوا رانا اغبياء، بالعكس راه كنشوفوا المستوى ديالك. هذوك الناس اللي طلعوا، ما غاديش نقول مجموعه، ولكن واحد المجموعة فيهم كيكذبوا على راسهم، وانا ننصحهم يمشيو يشوفوا شي طبيب نفساني، يمشيو يشوفوا شي طبيب نفساني، لان عندهم تناقض في الكلام ديالهم. وانا البارح راه هذاك ال live تاع التعريه راه عرى بزاف المسائل على الناس. اللي فهم الرسالة راه فهمها، واللي ما فهمش راه ما فهمش. وتحياتي سيدي سعيد، والله يوفقك، وراك عزيز وغالي. الله يكبر بك سيدي حسن، الله يعاونك اخويا، بالتوفيق لك في كل المهام ديالك وكل الانشطة ديالك. الله يكبر بك الحبيب، شكرا بزاف، شكرا، ميرسي. البيرقدار، غادي نعاودوا الشهادة ياك؟ لان دابا 1300 راه يكونوا ناس تبدلوا.